مساء الخير الوريدات ديالي، عشية مباركة ان شاء الله. رجعت لكم فيديو جديد نشارك معكم واحد العشيوه ديالي ان شاء الله. غادي نشارك معكم سباغيتي، ها هي كتسلق في ميها، شوية ديال زيت العود وشوية ديال الزعتر ومليحه. سباغيتي هذه كتسلق مزيان مزيان، وغادي نحيدوها ونصفيوها. نطيبو خديت البصيله الداريه دابا موجوده، رواج ديال الثومه، تحميره، سكينجبير، الخرقوم، مليحة، زويته بلديه. غادي تقلو مزيان ونوجد لهم la sauce ديال المطيشه وهنا معاكم. من بعد ما تقلات معنا البصيله ديالنا زدنا la sauce ديال المطيشه، مطيشه عادية طحنتها بشوية ديال التحميره وسلقتها، كبيتها كاملة على البصيله، زدت عليها واحد الحكيكه خفيفة ديال الزعتر، شوية ديال السكر باش تجينا بحال الكيتشوب المذاق ديالها. غادي نخليو هاد la sauce طيب وتوجد على المهل، نخليو السباكيتي ديالنا حتى طيب. ما تمشيو فين حتى تشوفوا الشكل النهائي ديال العشيوه ديالي. وهنا الكبيدات من بعد ما طابت معايا la sauce خليتها حتى طابت، جات رائعة ولذيذه ما نقولش لكم. شوية فليفله، وحده خضراء وحده حمراء، شويتهم فوق البوطه وقشرتهم، درتهم في بلاستيكه، قطعتهم رقاق. اختياري اللي ما بغاش يستعملها وما كيحبش الفلفله ما يستعملهاش، انا كتعجبني مشوية مع les pâtes. دابا la sauce ديالنا واجدة. وهنا سباغيتي ديالي من بعد ما تسلقات درتها هنايا حتى تصفى مزيان من الماء، وغادي ندوز باش نجمعها ب la sauce. وهنا معاكم كاضافه الكبيدات من بعد ما زدت la sauce زدت عليها الطون ديال الزيت، فرتتو مزيان، عفوا باقي سخونة، فرتتو مزيان، زدتو من الفوق على les pâtes ديالي. ما تمشيو فيه حتى تشوفوا العشيوه ديالنا ديال اليوم. عشية مباركة. والسباكيتي ديالي الكبيدات من بعد ما وجدات حكيت على الفرماج الاحمر، غادي ندخلها الفران حتى يذوب الفرماج ونرجع نشاركها معكم. والعشيوه ديالي الكبيدات هي هذه السباكيتي ديالي من بعد ما خرجتها من الفران، كتجي معلكه ما شاء الله ورائعة ولذيذه. شوفوا معايا بالصحة والراحة. عشية مباركة ان شاء الله، وديروها حتى نتوما العشيوه ديالكم تسخنكم في هذا البرد. عشية مباركة الكبيدات.